طريق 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 يلا طريق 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 يساعدني عبد الرحمن يلا طريق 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 كلهم طريق ايوه ايوه طريق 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 يا اخوان يلا ايوه طريق هنا طريق لو سمحت مع السلامه يلا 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 عبد الرحمن طريق سوي اشاره ايه طريق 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 السلام من هنا يمين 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 يلا يلا يا اخي السلام السلام يلا يا اخوان Mau bagas lah tujuannya apa ya? Bagas lah sebal tujuan. eh lalu kan